Azul fellawen ayetma yessetma، azul ameqqran، مرحبا yiswen. كما شفتوا sur la page Facebook نتاعي، للاسف للاسف نترحموا على الاربع الصيادين مساكن اللي يوم وقيلا يوم 24 جونفي قلنا باللي راهو لقاوهم وما نعرف واش. غلطونا ناس، غلطونا. هذا مساكن، هذا الصيادين اللي راحوا للصحراء تاع خنشله يصيدوا مساكن، تم العثور عليهم، ما نقولكمش اليوم ولا وقتاش، mais تم العثور عليهم مساكن بدون، كما قال واحد، ما همش حيين، لقاوهم موتى. Les circonstances كيفاش، ما نزيدوش نتكلموا حوايج ما على بالناش بيهم. وكاين ناس ربي يهديهم، كيما الانسان اللي دار المنشور وقال باللي راهم لقاوهم sains et saufs، لقاوهم لاباس عليهم، وحنا رحنا في الغلطة نتاعو. ما على باليش علاش هذا السيد هذا دار الشيء هذا، الشيء هذا دار وحده ولا قالوا له قول باللي راهم لقاوهم، parce que هذه نعرفوها وتعلمناها وشفناها في وقت التسعينات. في وقت التسعينات كانت امور تصرا وقال روح قولوا باللي ها واش كان واش كان. على كل حال، رغم هذا انا يوم نهار حطيت المنشور وقلت باللي راحوا الصيادين، راكم تروحوا ترجعوا la page نتاعي، ومن بعد قالوا باللي راهم لقاوهم، والناس اللي قالوا لي باللي راهم لقاوهم تحفظت شويه، تحفظت شويه. خطرها علاش؟ لازم الانسان يكون شوية يخمم شوية برك، كيفاش الناس راحوا وفقدوا الامل عليهم خلاص، ومن بعد يلقاوهم، وما كانش واحد يتكلم ولا يدير يوتيوب ولا يتكلم يدير في فيسبوك، قال يا ولدي هام جاو الناس هذو. وينهم les youtubeurs هذو والناس اللي تاع الصفحات هذو؟ نهار كي تلقاو علاش ما راحوش صوروهم وهضروا معاهم؟ وقال كيفاش حتى من ولاية خنشله صبحتوا في تبسه؟ شفتوا كيفاه الاخر؟ لازم الانسان يخمم شوية قبل ما يمد. انا نعتذر منكم اللي تم التغليط نتاعي وكتبت لكم باللي راهو لقاو الناس هذو، وفرحت. على كل حال حتى الناس هذو ما نعرفهمش، هذا ما يمنعش ان الناس ان الوقت ساعات نخليو الوقت يمشي، والوقت يمد لي انا الحق. Je suis vraiment désolé, je présente mes excuses à tous les gens qui me suivent parce que j'ai été induit en erreur le jour où les quatre chasseurs ont été portés disparus. J'ai donné l'information, mais après, il y a des pages sur les réseaux sociaux, des pages à qui parfois je fais confiance, il y a même des journalistes, je ne cite pas leur nom, qui sont sur place et qui peuvent donner l'information. Et moi, lorsque j'ai vu ces journalistes donner l'information que ces chasseurs ont été retrouvés, j'ai grimacé un petit peu, mais j'ai mis qu'ils ont été retrouvés par joie, parce que j'ai voulu qu'ils soient retrouvés. J'ai pensé à leur famille, j'ai pensé à leurs enfants, j'ai pensé à leurs proches, et c'est la raison par laquelle j'ai dit qu'ils ont été retrouvés, mais j'en sais rien. Aujourd'hui, ces gens-là, comme vous avez vu dans ma page Facebook, les chasseurs n'ont pas été retrouvés. Ils ont été retrouvés morts, tués, disent-ils, par un engin explosif. Ils disent, hein, attention, c'est pas juste, hein, c'est pas juste. Ils pourraient être tués. Et je présente encore une fois mes excuses, parce qu'on a été envoyé en erreur. Et c'est là, moi, je me demande pourquoi la première personne qui a donné l'information qu'ils ont été retrouvés, est-ce qu'on lui a dit de dire cela alors qu'il ne les a même pas vus? Parce que cet internaute, si il aurait vu ces gens-là, il aurait au moins pris des photos, au moins parlé avec quelqu'un, donné le micro à quelqu'un. Et ils disent: comment se fait-il que vous êtes parti sur le désert, sur le Sahara de Khenchla, et vous vous êtes retrouvé à Tébessa? C'est loin un peu, un peu. Je sais que ça peut se donner, mais c'est loin. Alors, ce monsieur, est-ce qu'on lui a dicté et on lui a dit: il faut dire cela? Une enquête devrait être ouverte. Donc, aujourd'hui, ces gens-là, à l'heure, au moment où je vous parle, ils les ramènent de Chéchar, parce que là où ils ont été retrouvés, c'est C'est vers la commune de Meïta, c'est vers les Chéchar et ce qu'on suit le désert. Ils vont être certainement déposés à la morgue, même s'il y a un hôpital à Chéchar. Non, je crois qu'ils vont être déposés à la morgue, soit de l'hôpital de la route de Batna, Ben Bella, ou celui qui est au centre-ville, l'hôpital, le grand hôpital de Khenchela qui était au centre-ville. Alors, donc, cela ne m'a pas empêché, lorsque j'ai fait une vidéo et j'ai dit que, attention, attention, j'ai même dit, vous allez l'écouter, vous allez m'écouter, je vais vous passer l'extrait, que cette zone, c'est une zone dangereuse, fréquentée par les terroristes. Je connais bien cette zone. Je connais bien cette zone-là, et dans les années 90, ces gens-là, les terroristes, n'ont pas pu rester là, mais ils faisaient, comme on dit, un lieu de passage. Ils viennent de Tébessa, ils passent par le Meïta pour aller sur l'Oued ou sur Batna. On connaît très très bien la région. Et les militaires de Khenchela à l'époque, et surtout la gendarmerie, grâce au colonel Houadq, commandant de groupement de Khenchela, celui qui a vraiment traqué les criminels islamistes, avant même qu'ils commencent à tuer, on n'a pas laissé ces gens-là prendre le Meïta ou les lieux là. Parce qu'à chaque fois, les gendarmes sont là, ils veillent au grain. Ils ont même essayé de détourner les gendarmes. Comment faire? Parce qu'ils envoient un seul terroriste, ou deux parfois. Ce sont des éclaireurs. Ce sont des éclaireurs. Ils passent, ils voient si le chemin est libre pour appeler sur leur portable les autres pour passer. Donc c'était un passage. كنت نقول يا ناس، نزيد نطلب السماح من عند الناس اللي تتبع فيا وغلطونا. الناس هادو اللي حطوا في la page Facebook، هاد الناس هادو غلطونا وكيلهم ربي، mais لازم une enquête تحل علاش السيد هذا كتب بلي راهم لقاوهم وهو ما تلاقى بهم ما والو، علاش؟ Donc من جهتين، سواء منا ولا منا اللي قالوا له قول، لازم تحقيق يكون علاه السيد هذا راح كتب، peut-être باش يعطل الناس اللي كانوا يحوسوا عليهم ما يحوسوش عليهم، peut-être باش يحوس، je sais pas. Donc لغز كبير كما قلت لكم. دوكا يقولوا باللي لغم سوطا عليهم، اللغم هذا سوطا عليهم يقتلهم في اربعه. فاش كانوا في الطوموبيل، كانوا على رجليهم، كانوا ما كانش واحد التبليسه، يموتوا في اربعه، يقتلوهم في اربعه. Donc انا نقول peut-être قتلوهم، انا نقول peut-être قتلوهم ودوكا يحبوا يدخلوها لنا في ريسانا باللي سوط عليهم لغم. الطوموبيل تاعهم واش صرا لها؟ قادرين يحطوهم في الطوموبيل ويحطوا اللغم ويصوتوا باش يقولوا باللي كاين لغم. Donc لازم مالين الناس هادو يروحوا يديروا l'autopsie، parce que الناس هادو جايين من الشار، باش يديوهم soit للسبيطار نتاع طريق باتنا بن بله ولا يديوهم للسبيطار نتاع وسط البلاد تاع خنشله. على كل حال، الوقت هذا كي قالوا لي بلي لقاوهم، انا بعد تحفظت شويه، mais كي شفت صحفيين اخرين من المنطقه على بالي بلي عندهم معلومات، قلت peut-être وفرحت، mais c'était pas le cas. ما كاش منها، ما لقاوهم ما والو، وهاد الناس هادو ماتوا الله يرحمهم. علاش كيفاش ما على بالناش. قلت لكم تحفظت، وثم بعد درت فيديو، نقول لكم وقتاش، le 14 وقيلا، exactement le 14. La vidéo درتها على 12 تاع الليل كي قلت بلي راه فرحت وراهم لقاوهم. اسمعوا معايا واش قلت، خاطرش راني حذرت وقلت ردوا بالكم، هذيك la zone هذيك راهي معمره ارهابيين. اسمعوا معايا ومن بعد نعاودو نتكلموا. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. أزول فلاون ما يسمع، أزول مقران، مرحبا يسون. الحال شوية راح، déjà 11 تاع الليل. Donc كان خبر برك باش نقول نديرو sur Facebook نتاع الصيادين، يقولوا بلي راحوا في جهة الميتة في الصحراء نتاع خنشلة، بالكم الميتة هذيك alors صحراء كبيرة وتمشي حتى تقريبا ولاية تبسة وولاية الواد و بزاف، يعني فيها بزاف، كما قال واحد، تراب شاسع. هاد الصيادين هذو من البارح ما ظهر عليهم حتى خبر. الحمد لله على حساب معلومات يعني نقدروا نقولوا باللي نقدروا نديروا فيها ثقه، نقولوا باللي هاد الصيادين لقاوهم في frontière مع تبسه. واش هو ننصحوا الناس هذو الصيادين، يا ودي الحال مازال مش مليح، هذيك منطقة الميتة مازالوا منطقة عبور تاع الإرهابيين الدمويين الإسلاميين اللي يروحوا من تبسة باش يعبروا على الميتة تاع خنشلة ويروحوا باش يروحوا للواد، وساعات يروحوا حتى لولاية باتنة. الحذر مطلوب، ردوا بالكم، انتم علاش عندكم فاشا، mais الإرهابيين مسلحين أكثر منكم، عندهم des kalachnikovs، عندهم اسلحة نتاع كيما قال واحد de guerre، c'est des armes de guerre اللي مازالوا عندهم. ردوا بالكم، ردوا بالكم، الحذر مطلوب. اذا الخبر يعني تاكد الحمد لله على كل حال، الناس فريقا جازفوا برواحكم. الموضوع الثاني اللي حبيت نتكلم عليه هو قبيت sur les réseaux sociaux الناس تكلموا على واحد القضية صرات يقولوا في ولاية باتنه، ماناش متاكدين. Voilà كيما تبعتوا وسمعتوا معايا، انا كي مديت الخبر رغم انني normalement متاكد منه، mais مديته avec كيما قال واحد prudence، وقلت لكم باللي كان الناس نثقوا فيهم، mais ظهروا باللي حتى هما peut-être داوهم في الاخر. Donc انا نطلب من السلطات الامنية التحقيق surtout على الناس اللي حطوا على الاول، بعد حط النشر باللي تلقاو الناس هذو. نقول لكم الحق، خاطش ما تلعبوش بعواطف نتاع الناس، كاينش حتى لو كان يكون السيد هذا دارها هكذاك، ما تلعبش بالناس. لا يا اخي، هذو ارواح وهذو عائلات وهذو ناس عندهم والديهم وعندهم بيالهم وعندهم ولادهم وعندهم. لا يا اخي، اسمح لي، اسمح لي يا خويا، مش لعب هذا، هذا مش لعب. قالهم لقاوهم ما لقاوهمش، ماشي اللعب هذا. انا نطلب من السلطات الامنية لو كان يسمعوني تاع ولاية خنشله يحلوا تحقيق، soit la gendarmerie، c'est la gendarmerie normalement، يحلوا تحقيق باش يشوفوا علاه السيد هذا حط في la page تاعو باللي ils ont été retrouvés. Voilà، donc انا دوكا اليوم هادو ماتوا ربي يرحمهم، ماناش راح نرجعوهم، نستناو l'autopsie ما نعرف واش يعطيونا. انا نزيد نقول للناس que ce soit في خنشله، في باتنه، في تبسه، ولا في الجبال هذوك تاع البواغي، الحذر مطلوب، الحذر مطلوب. ماهوش غير عندنا حنا، حتى عند خاوتنا في الغرب ولا في le centre في الجزائر، في le centre، في كيما قال واحد في le centre. Donc لازمكم attention attention، ردوا بالكم، مازالوا الارهابيين. انا نعطيكم حاجة في باتنا، surtout جماعة باتنا، attention باتنا، باتنا راهو السلاح اللي داوه الارهابيين الذباحين. انا الساعة المعلومات نتاعي ما تلقاش السلاح هذا، خاطرش داو سلاح كبير خلاص وسلاح de guerre، ونهار هبطوا جاو يتمسخروا بينا، جابوا لنا الفاشا وجابوا لنا المحشوشات وجاو هابطين. اذا الامنيين عطاوهم السلاح هذا ودرقوه يقولوا لنا، واذا ما لقاوهش donc ما كان attention attention، السلاح هذا يقدروا يوجهوه لينا حنا à n'importe quel moment، parce que غير في الضربة نتاع الحبس داو اسلحه، داو اسلحه، ما داوش، داو اسلحة mais ماهيش بزاف، mais les embuscades اللي داروهم الجيش في ما بين باتنا وبسكره داو، يعني واش نقول لكم انا، des واش نقول لكم، داو vraiment des، الوقت ما عنديش autrement نقول لكم واش داو des اسلحة كبيرة خلاص، كبيرة خلاص. وهاد الاسلحة هذه ما ظهرتش، وين هياك، وين هياك الاسلحة هذه؟ اسلحة كبيره، اسلحة نتاع حرب، انا نقول لكم اسلحة نتاع حرب. لليوم ما كانش الاسلحة هذه في ولاية باتنا. هاد الاسلحة يقدروا يبعثوهم في كل ولايه. Donc انا نقول للناس ردوا بالكم يا ناس، ما تجازفوش برواحكم، ما تديوش ولاد الناس قال روحوا excursion المشونش وطلعوا للجبال هذوك وروحوا ما نعرفوا انا جهه. ردوا بالكم، ردوا بالكم. انا بالك الناس يسمعوا فيا او على بالي خطره وقالوا لي عندك الحق واش قلت لنا. Donc ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. هاد الدمويين هادو راهم ما يستعرفوا بوالو. راهم يقول لك واحد، يقول لك ساعة ساعة يجي واحد يقول لي وانا خويا واش دخلني في الارهاب، انا واش درت انا باش يحكموني الارهاب؟ الارهابيين ما على بالو لا فيك انت لا. واش يقولوا الارهابيين باش يكون في علمكم؟ اللي ماهوش معانا ضدنا، باش تكونوا تفهموا مليح. donc اذا حكموا مراة ما يخليوهاش، اذا حكموا طفل ما يخليوهاش، اذا حكموا اي واحد راهم يقضيوه هاد الناس هادو. donc ردوا بالكم ويكذبوا عليكم ويقول لكم باللي راهو بقايا والارهاب. مازال كان الارهاب، مازال كان الارهاب. على بالكم باللي نهار كي دخلوا على الحبس نتاع تازولت لومباز في باطنة، كانت عملية مدققة، عملية مدققة دارت في رمضان، وخطوا لها مليح مليح، خطوا لها مليح مليح باش هربوا les terroristes اللي كانوا في لومباز. على حساب المعلومات اللي عندنا 1200 إرهابي اللي هربوهم من الحبس تاع لومباز وطلعوهم للجبل، وطلعوهم للجبل. donc كانوا اخرين اللي ماهمش des terroristes خرجوا معاهم، بصح راحوا ضربوا دوره في البلاد خاطرش خافوا منهم يقتلوهم، قالوا لهم ما نخرجوش كانوا يقتلوهم، ومن بعد رجعوا للحبس، رجعوا للحبس. الناس هذو كانوا حاكمين عليهم بشهرين بثلاثة droit commun، ماهمش ارهابيين، mais الارهابيين كل راحوا. هذه على بالكم قد واش ال matériel اللي داوه؟ داو في فرد opération داو 37 كلاشينكوف، 37 كلاشينكوف اللي داروها في عملية واحدة. داو un fusil mitrailleur، deux lance-roquettes، alors que في الحبس كي خرجوا من داو في الحبس على حساب المعلومات اللي كانت عندنا واللي عند مازالت واحد ما نفاها واحد منا، داو 50 pistolets de marque Makarov et Tokarev، داو 3 mitrailleuses lourdes، داو 50 mitrailleuses de marque Thompson et MAT 49، 25 pièces d'armes de marque MAT 51 MAT 36 sortes de fusils semi-automatiques. Voilà. هذا السلاح كامل soit راهو في يد الامنيين وما قالولناش، ولا soit راهو مازال في الجبال. وعلى هذا ردوا بالكم يا ناس، الارهابيين ما يسامحوا لكمش كي يحكموكم، ما يسامحوا لكمش. وين يلقاو الفرصة يحكموا ناس ما يسامحولكمش. Les services sécurité اللي نحييهم كيف اسمهم، كانوا اخرين يقولوا كيفاش انتم الارهابيين كي يحكموا الناس وكي يحكموا الامنيين يقتلوهم، وانتوما يهضر على الامنيين كي تحكموا les terroristes تديهم للحبس ومن بعد تطلقوا عليهم. Eh ben oui، eh ben oui، سامحني خويا الناس اللي تقول هذا الشيء هذا، انا نقول لك علاش. خاطرش الامنيين ماهمش ارهابيين، على هذاك ما يقتلوش. Voilà OK. خاطراش الامنيين اللي نحييهم واللي ولاد الرجال ولاد الشعب ماهمش ارهابيين باش يقتلوا الناس. خاطراش كي يحكموا terroriste اذا قتلوه راهو ما يحبش، veut pas se rendre، ما يحبش يطيش السلاح، يبقى une menace، يبقى يمناسي فيهم ويتيري عليهم، هذاك هم يقتلوه. Mais كي يجي terroriste يوصل يحط السلاح نتاعو يهز يديه، ما يقتلوش. وهذه هي الناس اللي سالونا، قالوا لنا كيفاش normalement تقتلوهم. لا لا، ما يقتلوهمش، ما همش الامنيين راهم امن، يمشيو تحت ال directives نتاع العداله. الناس يحكموه terroriste يديوه للعدالة ودبر راسها العدالة معاه، هذه هي. حتى اذا تلقاتو العدالة الله يسهل عليهم. Mais الامنيين يسمى داروا خدمتهم. عندك الاخرين ما يسامحوش، الاخرين ما همش امنيين، ما عندهمش عداله، ما عندهم والو، اللي يحكموه يقتلوه وخلاص. هذا يخليني باش نكمل، باش ما نطولش عليكم بزاف، يخليني باش نزيد نقول للمسؤولين تاع الجزائر، راكم تشوفوا في التسعينات مازالوا les traces تاع التسعينات، ومازالوا الارهابيين تاع التسعينات يقتلوا. بالك c'est un groupe terroriste اللي قتل الناس هذو. هذه غير ماهيش مستبعده، ماهيش مستبعده خلاص خلاص. ويكون اللغم تاعهم حطوه ثم باش كيعقبوا الامنيين، ils visent الامنيين، ولا يكونوا شافوهم من بعيد، حسبوهم مادام هازين الفاشه وهازين من، يحسبوهم des gardes communaux ولا يحسبوهم des كيف اسمه، يحسبوهم des militaires en civil، ولا يحسبوا الطوموبيل تاعهم منا. Ils ont été على بالك يحطوا هما un engin، يقدروا باش يقولوا من بعيد خلاص، يفجروه من بعيد خلاص. Donc مازال ما على بالناش كيفاش، حتى دير l'autopsie ونستناو تراش. الله يرحم على كل حال الناس هذو ماتوا، que ce soit بلغم ولا soit قتلوهم، ما يسمى ماتوا ماتوا كما يقول الانسان. Mais دوكا الناس اللي حيين نقول لهم ردوا بالكم. Mais simplement نقولوا للناس هذو اللي يسيروا في الجزائر، راكم رجعتوا الجزائر افغانستان، راكم رجعتوا الجزائر اكثر من افغانستان. راكم ما تقدروش، غير اذا ما حبيتوش تقضيو على الارهاب، هذه حاجة اخرى. انا ما نهضرش على les militaires ولا الامنيين، انا ما نهضرش عليهم، هذوك مساكن الناس يعطيهم اوامر، قال له اخرج اخرج، ما تخرجش ما تخرجش، روح جيب روح، ما تروحش ما تروحش. نهضر على السياسيين، كانوا ناس سياسيين حابين ديما يبقى الارهاب، حابين ديما يبقى الجزائر غير مستقره. علاش؟ باش ديما يبقاو حاكمين الكرسي. كي تجي تقول له اخويا كيفاش لازم تداول على السلطة ومن يقول با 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 با، اخويا الدنيا ماشي مليحة والارهاب وكذا ومن هكذا يديروا، هكذا يديروا. Voilà. Donc انا نقول للناس هذو حرام عليكم وعيب عليكم، المسؤولين هذو لازمكم تقضيو على الارهاب، ما تخليوش ديما الارهاب يبقى يقتل في الشعب. واليوم راكم رجعتوا تقريبا 80% نتاع الجزائريين ارهابيين بلاش سلاح، ارهابيين بلاش سلاح. ولو كان غدوه الله لا يقدر تطرطق، شوفوا كيفاش تولي الجزائر، خاطرش راكم دعشتوا الناس كل، رديتوهم دواعش، رجعتوا الجزائريين والجزائريات كيما راهم دواعش. وانا نتكلم بالك البنات اخرين راهم يسمعوا فيا ويغضهم الحال، يغضهم الحال على رواحهم. وين نعيط كانش بلاصة باش نتكلم، وين تهز التليفون la standardiste، وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله، السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله. Alors ما قلتش السلام، انا كي نقول، كي نعيط نقول ازول ازول في الاول ديما، ما على بالهم الناس اللي تسمع فيا، ما على بالهم، ولا نقول مساء الخير. Voilà، هذا واش نقول. هما رجعوهم كامل دواعش، يحسبوا كي تقول لواحد، تقول لها انت علاش كيما قلت لك انا السلام باش تقولي انت وعليكم السلام. خويا حنا رانا مسلمين، حنايا تحية الاسلام اسيدي، سبحان الله. Alors نعم، ما عندها حتى علاقة بالاسلام، ما عندها حتى علاقة بالاسلام خلاص خلاص. نجمو نقولوا بلي هزوها حتى من شالوم نتاع اليهود، خويانا اليهود على كل حال. OK، واخرين يقولوا non، السلام عليكم، si on traduit هذا الشيء هذا، que la paix soit sur vous، السلام عليكم، que la paix soit sur vous. وعلاه حنا في en temps de guerre باش حنا chaque fois كيف اسمو que la paix soit sur vous؟ حنا الجزائريين معروف ال vocabulaire تاعنا اللي نهضروا به نتاعنا، نعرفوا مساء الخير، صباح الخير، ما تهلم، ازول في اللون، ازول مقرن، هذا هو نتاعنا. ولا دركا. اللي تهضر معاه وعليكم السلام ورحمة الله يا سيدي. والله يا الناس تاع les écoles، المديرين تاع les écoles وتاع والله on dirait كيما قال لك واحد، قال لك رجعوا الناس كل ائمة ورجعوا الناس كل من هنايا. واخرين يقولوا باللي السلام عليكم هذه داروها بكري العرب، كانوا عندهم des tribus وكي يتقابضوا خطره تقابضوا، ما عندهمش كيما دوكا الانترنت وما عندهمش باش خطراش داروا la paix ما بيناتهم، قعدوا صالحوا، قال لهم احنا صالحنا معليش، احنا هنا على بالنا بروحنا باللي صالحنا، بصح كاين الناس بعاد ما على بالهمش. كي تلاقى القبيلة والقبيله هذو يتقاتلوا، كيفاش نقول لهم؟ قال لهم مشيو le mot هذا نتاع السلام عليكم. كي تلاقي واحد يتلقى واحد يقول له السلام عليكم، يعني راهو ça y est la paix. هذا ما كان. هذه حطوها. قال لك شكون هو اللي يقول الاول؟ شكون هو اللي يقول الاول؟ قالوا باللي اللي راكب فوق الفرس يقول اللي يمشي على رجليه، واللي يمشي على رجليه يقول اللي قاعد، واللي قاعد يقول اللي راقد، كما يقولوا هما، وخلاص هذا هو باش يعرفوا الناس. Mais ça n'a rien à voir avec l'islam. Donc انا قلت للمسؤولين تاع الجزائر: يا ولدي اتقوا مولاكم، اتقوا مولاكم يرحم والديكم. رجعتوا الجزائر افغانستان، عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم. الدول كاملة تقدمت، الدول كاملة تحضرت، راحوا يمشيوا. يا خويا الاسلام ولا المسيحية ولا اليهودية هذا دين نعبدوا به ربي سبحانه عز وجل. بصح في الحياة نتاعنا رانا لازمنا نعيشوا، لازمنا ناكلوا، لازمنا نشربوا، لازمنا نشطحوا، لازمنا نغنيوا، لازمنا ماهوش قال نجيبوها طول النهار وحنا قال الله قال الرسول، يجوز لا يجوز. عمرتوا المخ تاع الناس بالمتاهات نتاعكم، بالمتاهات نتاعكم. وكي نهضر كيما هكا على بالكم راهي الناس كامل روح شوفوا التعاليق، يعني ما نحيهم خاطرش نسوبريميهم، كي ضرب فيهم السبان ما نحطهمش، خلاص je les supprime. شوفوا كيفاش، وانت راك ما نعرف واش فيه، وانت راك مسيحي، وانت راك يهودي، وانت راك ما كيقولوا لي ملحد، وانت راك. Donc الناس هادو ما يتقبلوش الهضرة كي نهضر لهم. علاش؟ Parce que خضروا لهم المخ نتاعهم، المخ نتاعهم خضروه مخضر، mais impossible. الجزائريين ربي يجيب الخير برك. كما قلت للناس المسؤولين هادو رجعوا الجزائريين كامل ارهابيين بلا سلاح. Voilà، ربي يجيب الخير ان شاء الله. نقول لكم كيما ندير هنا، peut-être من بعد نولي في كانش d'autres vidéos. À tout à l'heure. ما ننساش تعازينا الخالصة للناس مساكن مواليهم هذو اللي توفاو، الربعه من الناس هذو. وانا نقول الاخرين يرحم والديكم، احترموا الناس، احترموا مشاعر الناس، خليكم les photos، ما تحطوش les photos نتاع الناس، احترموا الناس. بارك الله فيكم، merci beaucoup.